ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني. السلام عليكم، مساء الخير، نهاركم طيب، نهاركم زين. يوم جديد وفكرة جديدة وفيديو جديد ولا روتين جديد. احنا اليوم راهي la reprise، يعني الدخول المدرسي. Voilà، كالعادة وكما عودتكم، اول حاجة نوض اكيد الصلاة. والله la reprise ديما تجينا صعيبة. علاش؟ واحد يبقى جالس في الدار مدة شهرين، يعني juillet août. Bon، انا ما عنديش شهرين، عندي شهرين يعني كاملة كامل، عندنا شهرين غير اسبوع. نولفوا في هذيك القعاد، الراحة، نوضوا بعقلنا، كل حاجة يعني في وقته وفي عقله. هي voilà، خلاص كل شيء خلاص، les vacances وخلاص الراحة، جاء وقت الجد ووقت العمل. L'essentiel فات ولا فات la journée très très bien، rien à dire، غير la fatigue شويه. هذه هي من الفوق، كاين غير la fatigue، كاين غير العمل، كاين تبكار. ان شاء الله ربي يقدرني، يقدركم، يقدر جميع العمال. اليوم ان شاء الله وباذن الله راح نحكيو شويه على هذا الكاطو. كاين مسابقه لهنا، انا في قائمه المشتركين سجلت روحي. اذا حب ربي ان شاء الله ونجحت، شروط المسابقه ان تكون الكاتو تاعك يعني غير موجود في les réseaux sociaux و la recette غير معروفه. يعني درت عدة تجربات نجحت فيهم يعني، وكاين اللي ما عجبونيش، وهذا من اروع التجارب اللي يعني نجحت فيه 100%، عجبني بزاف. Voilà، جربته، ما نقدرش نقول لكم à base de quoi. L'essentiel راهو fourré شويه، جربت نص fourré ونص مش fourré، وصراحة يعني جا تبارك الرحمن ما شاء الله. ان شاء الله اذا حب ربي راح نشارك بهذا الكاتو ولا بهذه الوصفة في هذه المسابقة. اكيد راح يكونوا من العالم كامل ولا غير من فرنسا، الله اعلم. يعني لحد الان ما هيش بين، المسابقة مفتوحة، اللي يحب يسجل. La date exacte من بعد نقول لكم، l'essentiel في اواخر 2025. هذا هو الكاتو اللي راح نشارك به. نتمنى لكم ان شاء الله تدعيوا معايا بالفوز ان شاء الله وباذن الله. La forme تاع ال gâteau la forme simple. اكيد ان شاء الله وباذن الله قبل المسابقه راح يكونوا عندي افكار، ولا ربما يا اما نبدل la forme يا اما نخلي هذا الشكل، انا عجبني بزاف. المهم هو المذاق وتكون حاجه غير معروفه. Voilà، toujours نقول لكم n'hésitez pas de vous abonner، de lâcher un like، ودعواتكم ليا بالنجاح بالفوز. وراح المسابقه ان شاء الله تكون en direct معكم اذا حب ربي. السلام عليكم، à bientôt ان شاء الله.